الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. صحفتكم الجمهور الجزائري الأمة الإسلامية. اليوم رانا درنا النهائي تاع الدورة رمضان المبارك باسم المرحوم العوج بوكرالد رحمه الله في هذه الأيام المباركة. حنايا لو بيت تاعنا نلموا المدارس الكروية لكي تتنافس على لقب واحد، فئة أقل من 11 سنة وفئة أقل من 9 سنوات، وراح توج باللقب فئة أقل من 11 سنة مدرسة منابر السينية. تتويج مستحق، دورة ممتازة بكل المقاييس. فريق مرجاجو نال المرتبة الثانية، نتمنوا له التوفيق في باقي المشوار. ثاني أبان على إمكانية الحمد لله يا ربي. شفنا مواهب شابه، شفنا براعم تتقن كره القدم، طبق كره قدم ممتازه ان شاء الله. الله يبارك، الله يوفقهم. احنا نتمنوا التوفيق كاع المدارس الكرويه. اما فئه اقل من 9 سنوات توج بها شباب كناستيل، كان تتويج مستحق ثاني كذلك. كان عنده براعم شابه، مواهب شابه، دار دوره بامتياز ويستاهل التتويج. وبالتوفيق لنادي الشرطه اللي هو عنده ثاني براعم شابه، ونتمنى لهم التوفيق في باقي المشوار. اما الحفل وكانت تكريمات وكانت حضور وجوه السلطات المحليه، كانت وجوه قدماء لاعبين جمعيه وهران، قدماء لاعبين مولديه وهران، رياضيين اخرين. زاد كانت معنا الصحافه المرئيه والمكتوبه وكاع اللي رانا موالفين نشوفوهم في التيران معنا، ونطلبوا منهم باش يرافقوا المدارس الكرويه اينما كانوا، لان هذه المدارس تحتاج الى تحفيز وتشجيع، لان وهران راها خزان المواهب، انه تبغي هذه المواهب، تبغي الرعايه من اي جهه، لا بغى من السلطات ولا من رؤساء الانديه ولا حتى من الصحافه كي تتابعها في المشوار تاعها. وحنا نطلبوكم، نتمنى لكم الخير وبالتوفيق في عملكم الشريف. وحنا ثاني رانا نتعلموا وندوا في الخبره، والحمد لله. الحمد لله على كل حال وشكرا.